الشباب حبوا يسيفوا الآن. شكرا معتز. الولد بس خليه يبعد عشان والله رحمك، والله رحمك. اعطيه. شباب انتبهوا، ابعدوا ابعدوا. تقدم بكر. حرام عليك. اوه نتفاهم بعدين يقول لك. قاعد يدعي عليك. كابو معتز ما شاء الله. صح يا معتز. حتقبع الطعس، حتقبع. ضيع واحدة، رجع الفرامل، رجع البنزين. شيل لاند كروزر. يا عيال مو كذا. معتز في واحد هناك سيارة اسود. سدد له والله، سدد له والله، سدد له والله، والله سدد له الوسخ، والله سدد له. لا ما جانا شيء، ما جانا شيء. هذا ايش ما جانا شيء؟ والله ما جاني شيء انا. ايش هذا ابو يحيى؟ ايش؟ اي ورينا. شوف شوف شوف، هذا انت، انا هنا على يسارك. شوف كيف سددنا والله. فسخ الطليس، فسخ الطليس، فسخ الطليس، فسخ فسخ فسخ. سعد، نادي سعد يا سعد. محمود محمود، قفل قفل. محمود هو شوف، المفروض انه اذا واحد فسخ ما يتنوفر، ولكن انت غير. هذا اخوك يا طلي، هذا اخوك. علق علق علق. مسموح نجبر؟ اي مسموح، روح. والله اللي كمان معتز معتز من هنا ايش الوقفة هذه؟ يا الولد وقف عشان الولد الصغير. خاف الشحنات كلها تندفن تجيك واحد وسخ. افتح شباكك. والله ما لي شغل، انا ما لي شغل، انا ما اقول شيء. ها معايا حاجة للسيارة. ايش هي؟ جبت له عتر على قده، كنت حاسس انه حيفسخ ولا ايش جبت له؟ شوف العتل اللي جبت لي اياه حق الشحنات جاب له. يا جاب له يد عفريته الرافع حق البناشر. هذا ينفع لي ها؟ يلا روح روح روح. تعال تعال بعيد عنك. واخر ابو ريان اعطيه واحدة طع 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 ونوفره. طب اخر. ها؟ ايش؟ في عفريته هناك. في اعطيه. روح ادفن اخوك انت. ايه والله لا يا سعد والله انك انت الوسخ. انا راجع تحت وراك. والله انك وسخ. والله غبي. محمود خلاص ولا كمان؟ زاهر ما دفنك يا اخي. زاهر تبغى تدفن روح روح. اسكت. لا لا مو احنا. كفو محمود كفو، يلا علقوا علقوا. عارف عارف. خلاص خلاص وقف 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 وقف. اسكت لا افجر وجهك يا رجال ولا حق. ايش بوجهي؟ الوجه هذا مختلف عن ذاك. انا قاعد افقع منك اجري على ورا. ابو ريان دعس فرامل دف صقعت في الكبوت واكلتها. ضب وجهك كذا. كم التاريخ هذا؟ يلا يلا طلع التمساح. والله ما يصير. طاح الوحش. هذا كم التاريخ اليوم؟ اسمع ايه بكم الردميه ذي؟ يلا يلا يلا. انزل عن السيارة حبيبي، انزل عن السيارة عشان لا تنزل تطيح. ها يا عيال. هذا ما وراء الكواليس. ما في نوفرة. هذا ما وراء الكواليس. اي الفاسخ ما يتنوفر لكن سب بدون سب. انت يا طوط. بس يا محمود اعتقد انه وسخ. ايوه تنوفرت انا لندخ. لا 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 الا لو مقطع قديم. قبل التوبة فيك يا لو عاش في زمن سلمى كان سموه محمود. احنا اولاد النهارده انت وسعد يعني وسخين عادي. اي والله اثنين والله سعد اوسخ. عنده مطر. اسمع اسمع شغل مطر يا عمي والله لو يحلف على استغفر الله. لا والله انت اوسخ. يعني نتنافس. والله ما بيترى. شغل السيارة شغل السيارة. يشوف واحد يعلق شغل يا طليس. يا ولد. لا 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 مو في العارضة يا طليس. يعني ما انت عارف تقرصها. ابغى تيجي على اخوك. ها شباب ايه دقيقة دقيقة. خلاص خلاص خلاص. مويه مويه يا ريان. امسك امسك قاطع امسك قاطع. طلعوا بس شوي. يعني عطلت انا اول فسخت وما صورنا ودحين فسخت يعني لين متى؟ اهم شيء مشاركة هذا الديب. تمام؟ تمام؟ كفو. ها. يا حبيبي الله يسعدك، كله تحت السيطرة. الله يحميك ان شاء الله. هذه والله حلوة بس ما في ارتكل يعني. قدم محمود في المرحلة الخامسة. والله محفره محفره. كفو يا محمود. كفو يا محمود ما شاء الله. ممتاز ما شاء الله. والله محفرة فوق كيف البطانيج. افصل ما شاء الله عليك. كفو يا معتز. ما شاء الله يا حمزة، ما شاء الله يا حمزة. شوف كيف ينقز، شوف كيف، يا لطيف. والله انك وحش، والله انك وحش. كفو يا حمزة. ما شاء الله عليك يا راعي الدباب. الف جي يروح الف جي. المنطقة كيف مكسرة مرة. شوف كيف ينقز الحين، شوف. ماجد على اليسار ما كمل، الاف جي على اليمين طلع. ما شاء الله عليك يا راعي الدباب. قدم الشاص ويروح الشاص، كمل الشاص. أوه. كمل والله، والله كمل ما شاء الله عليه. ما شاء الله يا الشاص، كفو يا الرانجلر. ماجد كمل، ماجد طلع، ماجد جالس ينازع. يطلع ولا ما يطلع؟ والله ما طلع، الا والله طلع، والله كمل الوحش. كفو يا ماجد، احسنت. والله هنا لم ينجح احد في هذه الطلعة حق الباثفندر. اول شيء ما يقدر ياخذ عزم، السيارات واقفة. ثاني شيء الطلعة مكسرة جدا جدا جدا. اوه يروح لاند كروزر، والله شطف الاف جي شطفه العمر. ها يكمل ولا لا؟ يكمل ولا لا؟ والله انك وحش، والله اعلق واصفق. كفو يا راعي اللاند كروزر. بحاول اجيب الاثنين. فسخت يا راعي الفتك، الله يصلحك. يا لطيف، راعي الفتك فاصخ ومكمل. الله يعوضك بالكفر، دام مشيت عليه المسافة دي كلها الله يعوضك بالكفر. طلعت لم ينجح احد، ما زال الاف جي يحاول. الاف جي مستمر، الاف جي يحاول يكمل. ولكن لم يستطع. يحاول الهمر. يا الهمر، يا الهمر، والله لسه يتقدم. والله انك وحش على وزنك وعلى انك ما في عزم، ما في مسافة انطلاق. شكرا صراحة. ال FJ يحاول مرة ثانية. ما شاء الله تبارك الله يا ال FJ، ما شاء الله تبارك الله يا ال FJ. أسأل الله أن يبارك لك. وراه راعي الشاص، الشاص تقدم وال FJ وصل، ما شاء الله تبارك الله. يلحقهم الرانجلر. ال FJ وصل، الشاص يعافر يمين والرانجلر ما زال مستمر. يا والله شو النقد تنقيز كيف. وصلوا كلهم ما شاء الله. والله انك كفو يا راعي الرانجلر. يروح اللاند كروزر. لا لا، ليش الميلة هذه يا راعي اللاند كروزر؟ ليش الميلة هذه كلفتك انك حترجع؟ ما شاء الله يا راعي الرانجلر، ما شاء الله تبارك الله، والله وحش، والله وحش. وهذا الرانجلر الثاني. وحش الثاني ما شاء الله. احسنتم احسنتم ما شاء الله. ما شاء الله يا ال LS 1 يا الفتك، الفتك ما شاء الله LS 1. وهذا البحبحاني اعتقد برضه LS 1.